خليك من الدنيا وال social والهضره الزايدة اخويا، خليك خليك يرحم باباك، خليك خليك خليك. déjà مانيش نشوف فيكم الشوفه هكا ال domaine ماكو راهي تاكو تبانوا لي كحوله كاع، شت كحوله، c'est pour ça راكو تبانوا لي كاع كحوله. دوكا اروح انت المكبوت، اروح اروح يا المكبوت، اروح اللي اسمك نقاز. هيا روح تقود على روحك خويا، هاي هيا غلق فمك من الصباح انت ايناس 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 ايناس، خلاص ايناس ايناس البقرة تاع الناس وكلاها عباس وهي رايحة. الاغنية هذيك اللي كان يغنوها بكري، روح خويا روح من الصباح انت ايناس ايناس ايناس، خلاص خليها. تحية الشاويه bien sûr، او جا الحراشي، تحياتي ليك الحراشي. يجي هكا يدخل direct mais سلام لي ولا يبعد شابو ويشد كرسي ويقعد. انتم تقولوا اصحاب الحراش يديروا المشاكل ويديروا كذا. عباك فاش تعجبوني كي تكتبوا لي اسم وتقعدوا تعاودوا فيه، راك فاهم شغل انت وياه حمار وانت وياها حمارات في زوج. كي تكتب جملة مفيدة اوبيرا شوف واش دارت ايناس، ولا اوبيرا شوف وين قنبعت الاخر في الاخر عفسه شرلي، انت طالع قاعد تكتب غير ايناس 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 ايناس. ابقى اكتب ايناس تما، هاي ابقى اكتبوا حتى الغدوه ان شاء الله. هيا زيد، انا نزيد نكومونتي معاكم، يلا والله غير نكومونتي معاكم، نكتب لكم ايناس. هاي هاي ها باش هكذا تكونوا على خاطركم. ايناس هاي، شوف commentaire تاعي، شفتو؟ ها هاني كتبت لك ايناس. زيد زيد اكتب، اقعدوا غير تكتبوا ايناس، عماد، الياس، كتبوهم كاع، كتبوا كاع، كتبوا كاع، مايا رجيل، كتبوا كتبوا كتبوا، اقعدوا غير تكتبوا. هاي bien. هيا حبس les commentaires ونوض تقود انت وياه، نوض نوض، الدنيا مخلطه كاع، الدنيا راهي كاع متشقشقه. نوض خويا نوض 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 نوض، راكو عايشين في وسط الحمير، نوض. على باليش واش صرا في هذيك الفيات، قال لك فيات double toit ولا décapotable ولا والله ما فهمت حتى بزاف هذيك الحكاية. قلت لهم واش راهو صاري؟ قال لك الناس هي تجري في l'autoroute، راهي اي باتت في الزنقة. قلت لهم واقيلا ما عندهمش ديور. قال لك لا لا، بديورهم وبرزقهم ويتدللوا و normal. ميرسي سامي. فياتو شنو؟ j'ai la vue، شفتيهم اختي؟ شفتيهم؟ شكون نتوما اللي رحتو تشرو تما؟ شكون؟ شكون؟ البزنازه السماسره اللي زعما تبيعو تشرو في طوموبيلات دوبلو. وشنو هادي دوبلو؟ فيات دوبلو. اصبر شوف نشوف هادي فيات دوبلو كيفاش دايرة. اصبر شوف فيات دوبلو. هذه هي. هادي اللي باتوا عليها في الزنقة. بصح سمحوا لي ها، بدراهمكم وتدلوا ها، والله غير سمحوا لي ها، كل احتراماتي ليكم ها، زعما عندكم دراهم. تلقى عنده trottinette وشي يتسابعوا بقيمته هكذا، يستنى وقتاش خوه يبعثها لهم الغربة باش يلعب بها هكذا، يروح يحرك بها. نتوما بدراهمكم ب les milliards وكذا تجروا هكذا ودخلتوا داخل البيرو، كسرتوا الطوابل، كسرتوا الكراسة. ما فهمتكمش عباك، ما فهمتكمش والله ما فهمتكم. باش تشوف باللي نتوما صح الشعبة، كل احتراماتي للاخرين، مانيش نهضر على الناس المسقمه، نهضر هاد الناس، هاد المدلوله هادي اللي وسخت بروحها وطيحت بروحها لواحد الدرجة تاع اللي ولات تعطي صوره للجزائر كشغل عايشين في اسطبل، كشغل كوري الزح، كشغل ما تفهم والو، خارج تجري وين تروحوا ديروا التبهدايل، ومن بعد كلش ترموا اللوم وترموا اللوم وترموا اللوم. يا خا هاكو شفتوا كيفاش واش تسوى واش ديروا. الله يخليك راني محتاج. الشكوى لربي سبحانه خويا العزيز، وكل حاجة بالمكتوب. ما تبداش دوك تبدا تكتب لي في les commentaires راني محتاج وراني محتاج ورانا كاع محتاجين. خلاص خويا العزيز الله يسجيك، عنديش طلبه هنا. دير فيديو، دير عفسه نطيحو فيه هكاك زهر، نطلعوك عندنا وما يخصك والو، بيجي دوك كل حاجة. Catastrophe، على بالي بلي catastrophe، على بالي حتى تقولي لي انتيا، حتى تقولي لي ها قولي شبيك هذا. يجروا في الطريق وكان حول ولا قوة إلا بالله، الله لا حول ولا قوة إلا بالله. Partagez انت ويا الطحان باش ما يديروناش ال signal. هاك تعرف كيما يهضروا دوك الطحانين، حتى الكلام هذا يجيني ثقيل على القلب تاع ديك كبس و partager، راك فاهم؟ روح خويا روح دير اللي عليك. وعليكم السلام ورحمة الله، صلى الله عليه وسلم. عليكم السلام ورحمة الله. ماي زيزي شفتها ماي زيزي، ماي زيزي tellement دخلت في الدعارة دوك قلت لها الدعارة، دوك غدوة تروح تشكي بيا، غدوة تطلع فيديو تقول لكم اوبيرا راني زدت شكيت بيك، هاك فاهم؟ دوك تبدا تروح، دوك تبدا تشكي. شفت تهضروني وفي الاخر نولي في المشاكل معاها. صدقوني يا قسما بالله العلي العظيم راني نحلف ونعاود ودوروا وسقسيو اللي داروا واللي يعرفوا، حنا الشعب الوحيد في العالم اللي بدراهمك وتندل وتندل وتندل. علاه؟ ماشي problème زعما نقولوه انت اللي تدلو روحك، حنا اللي ندلو روحنا بدراهمكم ورايحين نديروا في التبهدايل. يوسف العزيز تحياتي لك مزغني، مرحبا بك. شفتو شفتو شفتو، شوف السيدة كره حياته، شوف شو يهضر، عنده الحق عنده الحق. بيتين قال لك نص بايت، وراو فيديوهات يجروا يتطابعوا يتضاربوا. وش بيكم وش بيكم بدراهمك ويذلوك انتو السبه، جيعانين طماعين منافقين خداعين. على خاطر هادوما هادي كاع هادوك السماسره هذاك باعت 50 60 بنادم يقول له روح ماركي على اسمك وياخذ صعب. معليش معليش يبعت السماسره يقول لصحابو ولا روحوا تشرو باش يكثر المنتج ولا يكثر الانتاج ولا الله يسهل عليه. بصح جات في الهجوم، راك شايف؟ دوك même طلاين اللي يبيعوا هذيك الماركة الفيات دوك يشوفونا شغل insupportable، يقول لك ندمنا كاع، يعيطوا لهذاك المصمم تاع الطوموبيل هذه فيات دوبلو ولا الله، راك فاهم؟ شغل يقول لهم ندمنا اللي اخترعناها. Malgré المدخول كاين بصح النظام والو، طلاين يطحن غير الوقفة والهضره والخزره هكذا. تلقاه شيخ في عمره 80 سنة، les moustaches، اللحية بيضاء، ال costume على حقه وطريقه. حنا تلقاه 60 سنة شايد العصا وبقى يبقى يشطح في القلال. وحبيبي يمون داير ال live على 6 تاع الصباح، 2 تاع الليل، 3 تاع العشية، 4 وفاصل ونواصل. معليش كنت في l'autoroute نهضر مع واحد السيد من l'autoroute، جاز فو قال لي يا ليك، قال لي شغلو ماطي. قلت له واش بيها؟ قال لي يا بديت تشري في الخبز. قلت له non. قال لي دوك تشوف. وسبحان الله كيما كان الحال. قلت له طفي التليفون بركة من التمنيخ، دوك تصور روحها وتصور الزوالي وتسي تبهدلو وتسي زعما تلعبها باللي راهي تحب زعما الزوالي وهي يدير فيها بطريقة غير مباشرة. بصح انت اسكت، دوك يطلع وحده فيديو هي العفايس تاع الخير ما تكسرش راسك، هي الاولى. ها بوطاس دوزا بصح في الاناث جا شاب عيدو. انا بديت المحتوى ولا نجيبو فاصل ونواصل، والله غير نجيبو، كاش اللي يسالني.